ازدادت في الآونة الأخيرة حالة الإصابة بمرض اللشمانيا في عدة مناطق من عفرين ويشكل هذا المرض مشكلة صحية خطيرة تستدعي عناية خاصة حيث تعد المناطق الفقيرة بيئة خصبة لانتشاره حبة نتيجة نتيجة عض اسمها الرمل فالزباله هي تتواجد اكثر شيء على المناطق اللي فيها مستنقعات والمناطق اللي فيها مجاري المياه المفتوحه والمغلقه حتى. زمن في <applause> دار المنطقه كاريزما مكشوفة بالنظام كاريزما مكشوفة في شبه رماد، بما انه بالنظام في بوروتي في شبه فر زمن في دار المنطقه فرماد، يذكر ان المرض منتشر بشكل اكبر في ناحيتي راجو وبلبل بسبب قربها من المجال المائيه وعدم تغطيه حملات رش المبيدات لكافه المناطق كما يرتبط انتشار المرض بسوء التغذيه والصرف غير الصحي ويعتبر الاطفال هم الاكثر عرضه للمرض لأرانيوس عفرين سوريا